اوبيرا يا المخنز، يا الكلب، يا الفايح، يا اللي الكلب عندك واغط في اسبانيا وانت ما عندكش. تصاور عليك تحطهم في ال site، تصاور تاعي عليك تحطهم في ال site. انا كي خرج الفيديو تاعك قلت لهم استروه، شفت كيف عاملتك باش تعرف بلي انا خير منك. كي خرج الفيديو تاعك درت فيديو عليك وقلت للشعب، قلت لهم استروه. يا اوبيرا نقول لك زوج كلمات غير اللي جبالي ما يتلاقاوش، فهمت؟ انت الا جاو تقول لك في الدار وما صابكش انا نصدمنك direct، مازال ما تعرفنيش مليح. تحبوش واحد عاقل نتوما، واحد عاقل تعفسوا عليه. وانا شخصيتي ماشي عاقل، نعرف روحي كيف داير. هنا رتبت، mais نتوما ما تحبوش واحد بنادم عاقل ويقعد فيها ويكمل فيها. نروح نقول لك زوج كلمات، استنى نغلق الباب. يا المستخيل المدود يا الفايح، علاتك حط روحك راجل؟ انت راك حاط روحك راجل؟ انت ماشي راجل اوبيرا. انت لو كان جيت راجل ما تجبدش الخنز اللي كان في l'Algérie، كل بلاد فيها اللي حودوني. انت راك تجبد غير الحاجة الخامجه في الجزائر توريها للجناس. لو كان جيت تحب بلادك ما ديرش هكا. لو كان جيت تحب بلادك ما تفضحش بنات بلادك وتفضح الناس. حبيت تتوب الناس، توب روحك من قفل المحصنات المستخل المدود الفايح. واش راح نقول لك؟ غير الجبالي ما يتلاقاوش، فهمت؟ غير الجبالي ما يتلاقاوش. و c'est grave c'est grave c'est grave c'est grave c'est grave. ما درت لك انا حتى حاجة باش دير لي هكا. راك عارف واش درت لي ولا ما حبيتش نفضحك؟ راك عارف وانا راني عارف والمقربين راهم عارفين. راك عارف واش درت وانا ما حبيتش نفضحك، même pas ما طلعش درت فيديو. انا ما نفضحش الناس، mais من الفوق السنة تشوف الحرب اللي جايتك.